Alors الانسان اللي راه باغي يصيب صحته وينقص بالخف، c'est simple. انا نقصت ب 10 كيلو في شهرين، ما نقصت ماكله، ما درت sport، ما درت ريجيم، ما درت والو. درت جوج صوالح، وليت ناكل بالمغرف عوض باش نلم بالخبز. راح ديروا في بالكم بلي طرف تاع خبز كيما هذا يوزن 10 غرام. طبسي تاع فلفله الا استعملنا مثلا، حنا نلمو بزاف الفلفله ونلمو بالخبز، مثلا هذا الا استعملت 10 كيما هادو راني في 100 غرام. 100 غرام هي 270 حريره، 270 calories. باش نحرقوهم صعيبه. Alors imaginez، ديروا حساباتكم، طبسي تاع فلفله برك غادي نستعملوا 10 كيما هادو رانا في 270 calories. شنو نديرو؟ نعوضوا هذه، نعوضوها بالفرشيطه. حاجة زوجه، ناكلو toujours بالخبز، بصح عوض هادي نقسموها على زوج، 15 يوم وحنا ناكلو النص تاع هادي، نكملو يعني في الفطور عوض ما كيما كنا ناكلو بطرف كيما هذا ناكلو بالنص 15 jours. كيما نفو 15 jours من موراها نعاودو هذاك الطرف اللي بقى نزيدو نقسموه على زوج، وحنا رايحين كل 15 jours نقصو في الخبز حتى نولو ناكلو طرف صغير ونشبعو. دوك نفهمكم، c'est physiologique et c'est scientifique. L'estomac تاعنا مصنوعة الماده، يعني le muscle تاع l'estomac élastique، كيما اللاستيك ينحل ويعاود يرجع لبلاصته وينحل. Donc حنا plus ناكلو plus راه ينحل، plus راه ي réclamer، plus ناكلو plus نسمنو. و les Algériens السمنة راها دايرة حال، يعني تخرجوا برا وتشوفوا كاع قريب الاغلبية كروشهم خارجين هاك، ما قادرينش يتمشوا، كي الصغار كي الكبار. يعني normalement c'est sonnette d'alarme، الانسان يحبس. الامهات نقصوا لولادكم، ولفوهم ياكلوا الخبز، ينقصوا من الخبز. اذا كي نلحقوا نسبه صغيرة من الخبز نجموا نعوضوه بالخبز تاع النخاله ولا نعوضوه بالخبز بالقمح الكامل parce que فيه الياف، ناكلوا طرف صغير نشبع. ومن والفوا ناكلوا نقصوا من الخبز، l'estomac غادي تعاود تحكم la quantité، تحكم يعني l'espace تاعها normal. Donc بهذه الطريقة غادي نقصوا بالخبز. وزيد بالزيادة les régimes ما يديروا والو، وباش نقصوا الخبز خطره واحدة c'est impossible، على خاطرش راني فهمتكم في les vidéos السابقين باللي الخبز يدير ادمان، le gluten يمد ادمان كيما la cocaïne، نولوا مدمنين على الجلوتين. والطريقة السهلة باش نبعدوا على هذا الادمان هو نقصوا بالتدريج. الى عجبتكم la vidéo ديروا j'aime، abonnez، والسلام عليكم.